هلا وشلونكم، شلون اخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو مثل كل مره سلسله دعم القنوات، بس قبل ما نبلش تسوون لايك واشتراك بالقناه وتفعيل الجرس. اوكي، اليوم القناه راح ندعمها كلش حلوه وتجنن والله، وحبيت هاي القناه. والبارحه كتبت لي بالتعليقات انا زعلانه من يمك لان انا قلت ليش تدعميني، فقلت لازم ادعمها. والبنية عندها 20 مشترك. ارجوكم خلينا نشترك بقناتها، ارجوكم وصلوها 50 مشترك. ايش قد ما تريدون وصلوها ارجوكم، بس علوا مشتركيها ارجوكم. هاي هي قناته. القناة كلش حلوة، وعجبتني اني كلش عجبتني لان باعوا. اذا انتم ما راح تشتركون بالقناه هي يعني من راح تشتركون بقناتها هي راح ترد لكم الاشتراك رأسة. الاشتراك راح ترد لكم اياه رأسة. صح هي ما عندها اي فيديو، بس اسلوبها ورده وتقول انا بس اريد مشتركين يزيدون علشان بس انزل الفيديوات. يقول انزل الفيديوات، اريد انزل الفيديوهات، فارجوكم وصلوها مشتركين هواي ارجوك. صح هي ما عندها اي فيديو، بس اسلوبها عاجل الفيديوهات كلهن. والله اسلوبها يجنن واخلاق عندها. يعني صح انا ما شايفه البنيه وهاي، بس حكيها يجنن. فارجوكم تشتركون بقناتها، راح اخلي لكم رابط قناتها بصندوق الوصف. وحتى لو ما هي عندها فيديوهات وهاي، بس اريدكم تدعموها. ارجوكم لا تقولوا لها انتم ما عندك فيديوهات وهاي، بس اريدكم تدعموها. ارجوكم تشتركون بقناتها. اذا وصلتوها 50 مشترك او 40 مشترك راح اسوي كل يوم انزل فيديوين على سلسله دعم القنوات. حتى شنو يعني حتى القنوات بسرعه يعني خطايا بنات من زمان قايلات لي وبعدني ما دعمتهم. فاذا توصلون هاي البنيه توصلوها 40 مشترك او 50 مشترك راح اسوي فيديوين باليوم انشر. فارجوكم اشتركوا بقناتها. ارجوكم قناتها والله حلوه وتجنن. وصح انه انا دا اريد اقصر من فيديوهاتي، يعني بسلسله دعم القنوات اريد اقصر لان شنو اريد انشر بعد فيديوهات. وقنوات دا تطلب من يمي والله واسفه. خاف قنوات من زمان رايدات، والله انا اسفه جدا. كل القنوات راح ادعمين والله. فارجوكم راح تلقون رابط قناتها بصندوق الوصف، روح اشتركوا بقناتها. ارجوكم احب القطط، اسم قناتها احب القطط. فارجوكم راح تلقون رابط قناتها بصندوق الوصف. وخلي اشوفكم التعليق اللي كتبت لي اياه، تعليقها شويه يعني قالت انا زعلانه من يمك انه ما دعمتيني. او نشوف الفيديو، شوف التعليق مالتها. فارجوكم تشتركون بقناتها وتشتركون ايش قد ما تريدون اشتركوا. ارجوكم اذا وصلتوها 40 مشترك او 50 مشترك راح اسوي راح اسوي يومين انزل فيديوين باليوم انزل فيديوين. فهاي هي ادعميني. اول شيء كاتبت لي شوفوا قالت لي ادعميني. اني هم رديت عليها الرد يعني والله اسفه والله سامحيني، ارجوك سامحيني، خاف يعني شويه تاخرت عليكم اسفه. قلت لها حاضر راح ادعمك، بس اهم شيء تشتركين في قناه البنت التي سويت عليها الدعم. ارجوكي تلقين رابط قناتها بصندوق الوصف. هاي البنيه هذا الفيديو هذا توكا بوك. هاي البنيه دعمتك، قلت لها ارجوك روح اشتركوا بقناتها. ايش قالت لي؟ انا زعلانه لان امزح حلفتك ادعميني بس ما دعمتيني. والله اني اسفه. والله هاي البنيه قبلش رايده والنبي قبلش رايده، وانا المفروض ما اسوي يعني ادعمك هسه، المفروض بعد، بس لان بنات قبلك هواي رايدات. بس على هذا كلامك والله رأسة سويت، قلت لازم باكر ادعمها، لازم باكر ادعمها. فقلت راح ادعمها. فارجوكم راح تلقون رابط قناتها بصندوق الوصف. ارجوكم روحوا اشتركوا. بس اللي الفيديو اذا عجبكم خلوا له لايك، واذا ما عجبكم خلوا ديسلايك. وان شاء الله يعجبكم، وانتظرونا فيديو جديد من سلسله دعم القنوات. وباي.